اليوم عيد ميلاد حمودي. حمودي شنو اليوم؟ طبعا الحمد لله والشكر، حمودي اكمل عامة الرابع وقررنا نسوي عيد ميلاده اليوم، فانتظروا الفيديو وياي وشاهدوه، راح تشوفون اليوم حمودي عيد ميلاده كلش حلو والاجواء حلوة. وشوفوا السترة مالته، يعني السترة ما ملبوسه وما مطروقه، شوفوا بس شوفوا كنا بطل حليب والقبق مالته السترة، بس شوفوا الترتيب. طبعا هاي الغرفة شوفوها، هاي مال بس نحضر ملابسه بيها، هاي بس لبسناه ملابسه، هاي الهوسه كلها بس نلبس ملابسه. ذب الطقطاق هسه، هذا الطقطاق والله ابتلينا، هم عندكم بالبيت منه؟ يا تعال خلينا نسوي التحدي، تعال لي جايب الكاميرا، تعال. اعطيني طقطقة. هنا موتنا بهاي الطقطاق، ما ادري شو يسمونها انتم، اللي هي كل العالم ما اعرف ايش صاير عليها، فقررنا انا وياه نلعب التحدي مال الطقطاق. الصراحة انا ما جبتها، بس هيك اسوي، يعني ما اعرف افرها، ما اعرف شلون يفرون هاي يطققونها، ما ادري شلون، فجربت حظي ما نجحت. قال اني قلت له هاك، بس انا هنا ما عرفته، سويت بيه دقه. شوف ايش سويت، قلت له يلا العب العب استمر، رحت جبت ابره وجيت، شوف ايش راح اسوي بالابره، قعدت يمه. هنا بدينا نجهز بالصالة، طبعا غراضه، جاب النفاخ والكيكة مالته، بدينا نرتب، وهذا الدب اللي يخليه، قال ما اعرف الا اخليه هنا، قلنا له يلا، فبدينا انا وياه نرتب بالوضعية مثل ما جاي تشوفون. طبعا هذا رقم 4، يعني تعرفون هو الحمد لله والشكر كمل عامة الأربعة، فهنا جبنا الأغراض كلها كملناها وجبنا له الكيكة. فأنا قلت له هذا آخر عيد ميلاد بعد صير زلمة، قال لا ماكو، كل سنة. شوفوا الغميض تقول تمن وش بنت. هنا طبعا وصلنا لاخر شيء وهو اشعال الشموع وقص الكيكه، لكن كهرباء طفت حظ حمود ان شاء الله هاي السنة لا كلش مبين زين. فهنا بدينا وجاء ابوه طبعا عباس يشعل الشموع عليه، وهو ما رضى شلب الا هو يطفيهن، هو ينفخ وما يقدر. طفيناها نحن، زعل خلف الكواليس ما نزلت الفيديو، فشعلناهن من جديد لو قلنا له يلا انت طفيهن، لان تعرفون شوي حمود مو عصبي ما شاء الله. فهنا شعلنا رقم 4، 4 سنوات صار عمره ان شاء الله يكمل عام 200 مو 100. فهنا بدينا حضرنا كل شيء اليه ويتدلل وما شاء الله. شوفوا شلون صافن على الكيكه، يريد بس تطفي الشموع وتطفي الكاميرات وحتى يبدا يبلش. طبعا انا كل عيد ميلاد اليه وحتى بطهوره انا لقص الكيكه مالته، انا متعود اذوق، حتى شنو اذوق الطعم مالها طيب. لا فتشوفوا هنا سويت حمودي بهذا عيد ميلاده من قصيت له كيكة. شوف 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 شوف، هنا قلت له شوية، قال لا لا، قلت له شوية بس هو ما طيح لي، ضماها لي. هسه تشوفون سوى بيه من دمرته بالكيكه. شوف السوى، قلب الثاني انت همينه، شوف السوى صبغ له خشمي ما شاء الله. هنا طبعا اجى عمه علاوي قص الكيكه. علاوي مو اهم شيء عنده يذوق الكيكه، فشلون يدخل؟ لازم يدخل يعني بباب حتى يذوق الكيكه، فدخل من باب يدي وكله مو اكثر، يريد يوكله. فهنا حمود لوتي قال له لا توكلني مشكور رحم الله والديك، اعطينا انا اكل، اهم شيء انت تاكل وحدك. هنا سيوف هم شوي لازم يتدمر. طبعا سيوف عيد ميلاده كامل موجود عندي، بس امنتجه وارتبه وان شاء الله هم نزله بالقناه. ما لحقت لان شويه عيد ميلاد حمودي هواي فيديوهات ومونتاج وهوسه، فعيد ميلاد سيوف قبل هو حمودي سويناه، بس بعدني ما منزله. ان شاء الله انتظروا الفيديو القادم.